وين الناس طلعت للقمر، احنا ناس يبعثونا براوات يقول لك علاش تهضروا بالقبيليه، ناس قالوا لنا علاش تجوزوا وهرنا، ناس جا قالوا علاش تهضروا بالباتنيه بالشاويه، والناس طلعت للقمر. يسكنوا تما. والمؤسف هو ان هاد الناس اللي بعثونا c'est que قراو، donc القراية تاعهم باش يديروها في حاجة تنفع البلاد يديروها في هذا. وين قراو؟ شكون اللي قراهم؟ واش قراو؟ غير ربي اللي يعلم. القراية كيما هذه يا ودي ما كاملة، حنا غير حطوها fourrière كما قالوا ناس بكري، اعطوه اللي فاهم الله يجعلوا قرا. حنا للناس اللي يجيو الضيوف في الحصة jamais demandينا لهم la carte d'identité تاعهم، jamais قلنا لهم وين زدتوا وين عشتوا، jamais قلنا لهم وين زدتوا وين عشتوا وين تربيتوا وين كبرتوا. يجوزوا en tant qu'Algériens بصفتهم كجزائريين، مهما كانت الدشره اللي يسكنوا فيها، مهما كانت الولاية اللي يسكنوا فيها، مهما كانت اللهجة اللي يسكنوا فيها. الناس كاع بعزيز يغني pauvre دزيري pauvre misère. بيدو ديما خبزة، بيدو شكارة حليب، بيدو شكارة حليب، حياتو ديما دبزة، ما عندو لا صديق ولا حبيب. Pauvre دزيري pauvre misère، هاك زيادة فوق la terre. Pauvre دزيري pauvre misère، هاك زيادة فوق la terre. الحياة تحب الموت، قاعد يستناها في الليل، قاعد يستناها في الليل، جارو ما خلاها تفوت، هو أكثر منه قليل. Pauvre دزيري pauvre misère، هاك زيادة فوق la terre. Pauvre دزيري pauvre misère، هاك زيادة فوق la terre. في مخو كاين عنكبوت، حبيبنا ما حب يموت، ما حبيبنا ما حب يموت، ولا سق كعظام الحوت، كره علينا والدنيا. Pauvre دزيري pauvre misère، هاك زيادة فوق la terre. Pauvre دزيري pauvre misère، هاك زيادة فوق la terre. ما تزعف، مازال كاين داك العلف، مازال كاين داك العلف، إذا خلاص الدولة تسلف وتسكت البوجادية. Pauvre دزيري pauvre misère، هاك زيادة فوق la terre. Pauvre دزيري pauvre misère، هاك زيادة فوق la terre. Pauvre دزيري pauvre misère، هاك زيادة فوق la terre.